حسان ينور الكويت، وشوفوا ايش راح يسوي اليوم. اليوم راح اكل كريم، ماكو. إي. لا، اشوف شقتي، عوفونا من التصوير بدون ضحك. استعجل لي، ايش راح اسوي لسجاد؟ ايش راح اسوي؟ اليوم بالشبشب تضرني، ايش راح اطلع لي؟ شنو سجاد؟ شو تعرف لهاي الشغلات؟ خلف قبل. مخلص قبل، قل لنا. هذا شو خبير طلع، وين؟ صوتك البندق البندق. اليوم الفندق راح اشيله، وين؟ الفندق قال الفندق. لك كريم اليوم، وين؟ بعدين هي عرفوني راح تشوفني خاطر. راح اخليه بالسله. انا لك كريم سهل. ايش راح اسوي؟ انا لك كريم سهل. ايش راح اسوي؟ راح اسوي له. قول لي شرف. هسه كملت، شلونك ماما؟ هسه بس عوفني، عوف ماما. عدل عدل. هاي دلاعة جتك. ما عليكم اخوتي، ما قصر. كريم. وقف، ظل يبكي ظل يبكي. بطني بطني، غزل غزل. سجاد جايب له طفل ما ادري مين، شنو سجاد؟ نام يما نام. ها شنو هاي؟ طفل يحكي، ها شنو هاي؟ معجزه. قلت هذا الطفل. بنجيب لنا كحلة يا ولد. لا لا تبكي. الطفل يرد كحلي. يلا يما يلا. اقول لك بس طلع الغازات، طبطب عليه. ظهري ظهري دق علي. يلا خالد. عمال الطفل مفول والله. جيب لي. توني توني ظهري عورني، حصلني. هسه سجاد ما ادري ايش راح يسوي. كريم. ايه. راح اقول له جاب لك هديه. ايه. خوش حكي. تمام. الهدية شنو؟ ايه. طفل. طفل، ايه. شنو هو؟ واحدة بيت شيء؟ اقول لك وينك الطفل يحكي؟ لا، هو ما يحكي. اريدك تبكي وهاي سوى هاي السالفة. باع اول ما لا، ما يطلع. عضه، اللي عضه. اول لو غير لك المكان. لا، زين زين، بقلبي. شنو المكان؟ بقلبي. يلا، اقول لك بس لازم تعطي الواحد من هنا من الولد بال reception يصعد. اي عليه. هسه يصعد واحد. يلا. يلا. باو، هسه راح تصعد انت هيك، شو تسوي؟ لا، مو يصرخ، خليه يبكي يبكي، خليه يظل يبكي، والله بس يبكي. انت شنو تغطي هسه؟ هذا ابنك وانا ما علي بيه، وهيجي انت ربي. شوف لك. هاي سرعة، شوف لنا. والله سوي وحده وين؟ راح اجيب له ورقة وقلم. يلا يلا، حتى نصعده فوق. الطفل قاعد على ال reception، شو تريد؟ الطفل يريد شاي. طيب. هذا شاي، يلا. هسه شنو؟ هاي كريم، هذا ولدك اللي خلفته مني، استلمه، كل شيء انتهى بيناتنا. والله يعطيك، والله لا يعطيك العافية يا حقير. عمري اجلد هذا يموت وعلي. زين، انت شو اسمي، شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ ها؟ كوكو. بلا شلون كوكو؟ شلون؟ كوكو. يلا يلا يلا، بس علاوي، سجاد، احنا خلينا نصعد. كريم. هاي الهدية. شنو هذا؟ شنو هالصوت؟ هاي ورقة ورقة ورقة، هاي ورقة، والله اقراها، ايش مكتوب بيها والله؟ كريم، هذا ابنك اللي خلفته مني، استلمه، كل شيء انتهى بيناتنا، والله لا يعطيك العافية. موجود. بس الطين خاب، هو ايش بيك؟ عم اقرا اقرا، الطفل هذا ما ادري شنو. 20 ساعة مقلبك وقاعد. ايش، يلا منين هاي؟ جابنا لك بسلة. لو حاطينه بسلة تمر. يلا ما تقوم. وانا اقوم على ابوي، تعال خذ، تعال. يا تاخذ فتوت ولا تطبيع. هذا اللي يعيش بال شيله شيله ولك شيله مقمط شيله. محوط. كوما بايل زارو. يما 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 كنا كاريبي. شوف معبر لا ما معبر. ذابها. مال يخلص. السلام عليكم شباب، شلونكم اليوم؟ احنا وين؟ يم الدكتورة. دكتورة شلونك؟ دكتورة هسه شنو وصلتوا؟ ها هي بعد الدكتورة عمو طيب. شنو العرض اللي سويته؟ سوينا لكم عرض ما صاير، وهسه راح اشتغله قدامكم. وجه وبلازما مال شعر. اختيارك، او تريد مكان تفتح اليدين تفتح. لجنة الدكتورة ب 35,000. يلا شباب، هاي أور العرض، هذن كان سعرهن 100,000، صارن كلهن ب 35,000. شوفوا حبايب، ذن اثنين. وهذا وجه علاء بدون فلتر راح يضربهن. ها خلصنا الاولى. اوي شباب، انور راح، انور جاي يحقن.